السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض ريفيو عن الغسالة التوشيبا، وهقول لكم ازاي تعملوها دورة تنظيف عشان تخلي الهدوم بتلمع. في ناس كتير بتشتكي ان الغسالة ما بتنضفش الهدوم وبتطلع عليها وبرة كده وما بتكونش نظيفة خالص. انا النهارده بقى جايبه لكم مكون سحري بيخلي الغسالة كده بتلمع وبتطلع الهدوم نظيفة وجميلة خالص. هوريكم اهوت. دي الغسالة اهيت، دي غسالة توشيبا اهيت يا جماعة. هي الطريقة دي تنفع على اي نوع غسالة من اللي هي الفوق اوتوماتيك دي. دلوقتي بقى نعمل مع بعض. اول حاجة يا جماعة هنشغل الغسالة عادي تشغيل، وهنا حاجة اسمها الدورة هنتك عليها كده ونختار تنظيف الحوض. كده اخترنا تنظيف الحوض. بعد كده هنختار ستارت. هتبدأ الغسالة كده تنزل مية، ماشي. هنعمل احنا ايه بقى دلوقتي؟ المكون السحري بقى يا جماعة اللي بقولكم عليه هو الخل الابيض. الخل الابيض ده بيطهر الغسالة، ولو فيها اي حاجة مش نظيفة بينضفها وبيخليها بتلمع. واساسا احنا عارفين ان الخل معقم ومطهر ونضيف جدا. دلوقتي هنعوز ازازة خل كاملة، هنفضيها مع بعض دلوقتي. احنا كده فضينا الخل، كده فضينا الخل مع بعض. الغسالة اهوت فضيناه في المجرى دي كمان. كل اهو هنستنى بقى لما الغسالة تملى المية مع بعضها واجيلكم تاني. احنا عادي نستخدم اي نوع خل، انا مستخدمه النوع ده. دلوقتي يا جماعه احنا مستنيين الغسالة بتملى المية اهيت. هنجيب كده فوطة نضيفة ونبلها في المية دي، هي فيها خل برضو، وتغسلي بقى الغسالة كلها كده، تنضفيها كده كويس، وهتغسلي الحوض بتاعها حلو قوي. تقدري تغسليه اي حاجه مش نظيفه فيها هتغسليها من بره كمان، بس ما تجيبيش على لوحه المفاتيح. الدوره دي يا جماعه بعدها هتلاحظوا ان الغسيل نضيف قوي وما فيهوش اي حاجه مش نظيفه او مش عاجباكم. حتى ريحه الغساله وريحه الغسيل هيطلع حلو. نغسل كده مع بعض. دلوقتي بقى يا جماعه احنا دعكناها كلها، اي حته مش نضيفه في الغساله مسحناها بفوطه نضيفه خالص. دلوقتي الغساله بتملى الميه اهيت. هنقفل بقى عليها كده، قفلنا كده الغساله وهنسيبها بقى هي قدامها 61 دقيقه. وبعد كده بقى هتبقى الغساله معانا نضيفه خالص وجاهزه اللي انت تستخدميها. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. مع السلامه.